قد يقررها في قدم الوقت. الشباب يبدأها في المباغة الكبيرة. الله على الكرة الماضية. نعم، هنا محمد السيابي بعد أن لم ينجحوا في المرور عن طريق الأطراف والتوغل، هكذا يأتي الخيار في التسديد من المناطق البعيدة. تسديد لا تصد ولا ترد على يمين الثالث ويني. الله على الكرة، الله على التفكير في الكرة الماضية. نعم، محمد علي السيابي ينجح، لاحظ معي، يتخلص من الرقابة ويسددها على يمين الثالث ويني. تسلم يمينك يا محمد. الله على كرة الماضية. لاحظ التألق، لاحظ التوغل، هي بعيدة تماما في الزاوية الضيقة، ولكن هذا الاسم لا يخشى تماما. محاولة لصالح نادي صور، هذه محاولة خطيرة، لا زالت خطورته. جول لنادي صور. الله على الكرة الماضية. فوقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت، وكنت أظنها لا تفرج، عبرت وكنت أظنها لا تعبر. الرهيب يعودون مرة أخرى، الرهيب ينجح في التسجيل. هنا عاد بهم السعود خميس. نعم، رغم عدم وجود بوبوف إلا أنهم يتواجدون وحضورهم يكون أكبر بعد غياب مدرب. هكذا نجحوا، هكذا التألق كان. الله على سعود خميس. هذه لعبة كبار يا سعود، هذه لعبة كبار. نعم، هي تجاوزت خط المرمى، نعم، وتجاوزته بقليل، ولذلك أدت الكرة والإشارة من المساعد الثاني هنا في هذا اللقاء إبراهيم الشرقي الذي لمحها بأنها تجاوزت خط المرمى. هكذا كانت اللعبة، هي من أجمل أهداف الجولة، وإن كنا لم نشاهد جميع أهدافها إلى حد الآن، ولكن صور أعلنوا العودة في كرة على طريقة الكبار. سعود خميس ينجح مرة أخرى في محاولة الآن لصالح الشباب. هذه كرة ملعوبة خطيرة. الشباب ينجحون أخيرا ويباغتون الصوروية. نعم، هكذا فعلوها، هكذا استمروا على الضغط على مرمى الثالث ويني إلى أن أدت الانفراج، إلى أن أدت الثغرة التي كانوا يبحثون عنها في كرة مباغتة. نجح من خلالها أبناء الشباب في تسجيل الهدف الثاني. نعم، هكذا عبد المجيد اليحمدي صاحب القميص 21، اللاعب البديل، اللاعب الذي يحسب للمرابط إشراكه في الشوط الثاني، ينجح في تسجيل الهدف الأول من خلال التمويه الذي تغم به جابر العويسي اليحمدي. إذن يحسب له الهدف الثاني في هذا اللقاء. الله على مرور دفاع صور، أين كانت المراقبة والمتابعة؟ نعم، الدفاع الذي يبدو مهزوزا في الشوط الثاني. هكذا وجها لوجه في كرة قادمة لأن يعود صور للتعديل أو يتجه للشباب بالهروب بنتيجة التقدم. هنا لنادي صور. نعم، هكذا عدلوها وأعادوها من خلال الشوط الثاني من هذا اللقاء. لم يرفضوا هذه الهدية التي قدمت لهم من نادي الشباب. هكذا يستغلون الأمور. وبوبوف علل ما شئت وبرر ما شئت. الفريق الذي في غياب بوبوف يتعادل، والفريق الذي في غياب بوبوف مرة أخرى يعود للتعديل مرة أخرى. غيابه وابتعاده عن اللاعبين لم يكن مؤثرا تماما. الكتيبة الزرقاء في مستحيلة في كرة القدم، هكذا يقولون. انطلاقا لصالح الشباب، هذه خطيرة، هذه خطيرة ملعوبة. يا على مباراة الشباب ينجحون. ما كنت أقولها حتى فعلوها. أبناء الشباب أبطال هذا اللقاء. دعوني أسميكم هكذا، صقورهم لا تسأم من التحليق. هكذا نجحوا في كرة مباغتة. من الذي أحرزها؟ من الذي فعلها في كرة سابقة؟ الله على الشباب، الله على الشباب. وأنا لاحظ معي التمرير والتهيئة بالشكل الرائع، تأكد من جانب اللاعب
حمد اليحمدي اللاعب الذي يحرز الهدف الثالث لصالح الشباب. لم تجدي عملية إبعاد الكرة. نعم، اليحمدي اللاعب الذي يحرز الهدف الثالث للشباب، ولكن الروعة أيضا تأتي من جانب التهيئة في الزميل في الكرة الماضية. هكذا الشباب يفعلونها. يا على مباراة، يا الله على مباراة. هنا كانت الانطلاقة، هناك كانت النظرة والابتسامة تأتي، واللقاء والمحبة